تهافت كبير لكبرى العلامات العالمية المختصة في مجال صناعة السيارات للاستثمار في السوق الجزائرية في الآونة الأخيرة، أمر جعل من السعي لنيل فرصة للاستثمار في سوق السيارات الوطنية وإنشاء مصانع جديدة أولى أهداف عدة دول. لتبدأ خريطة تصنيع السيارات في الجزائر تتشكل على النحو التالي: البويرة، مصنع لتركيب السيارات إيفيكو بالشراكة مع المجمع الجزائري إيفان. وهران، إنجاز مصنع لتركيب السيارات رونو ومشروع لمصنع علامة بيجو. تيارت، مصنع لتركيب وصناعة السيارات مرسيدس بنز بشراكة الجزائرية ألمانية إماراتية. ستيف، مصنع لتركيب السيارات وقطع الغيار علامة سايبا الإيرانية ومجمع جزائري تحكوت. قسنطينة، مركب لصناعة الجرارات بشراكة جزائرية أمريكية. عين تيموشنت، مصنع لتركيب المركبات النفعية إيمين أوتو بشراكة جزائرية تركية. إضافة لما سبق، تعتزم علامات أخرى دخول السوق الجزائرية على غرار علامة طاطا الهندية وخضر الإيرانية في انتظار علامات أخرى في المستقبل. هي إذن خارطة صناعة السيارات في الجزائر بدأت تتسع في ظل التسهيلات التي جاء بها دفتر الشروط الجديد لوزارة الصناعة، لكن جميعها تبقى عبارة عن مشاريع تركيب في انتظار السيارة الجزائرية تصميما وتركيبا يوما ما. تتواصل مفاوضات تنويع الاقتصاد الوطني من خلال البحث عن شركاء محتملين في الصناعة الميكانيكية التي ستضاف إليها أخيرا العلامة الألمانية بعد إقناع مؤسسة فولكس فاغن في ولوج السوق. حركة استثمارية يقابلها انخفاض محسوس في فواتير استيراد السيارات. Les marques qu'on est en train de faire, on a Renault, on a Peugeot, Fiat, bien avancé, Iveco aussi, Hyundai dans les camions, il y a Nissan et probablement même Volkswagen. Ils se sont décidés. Les importations en véhicules en termes de valeur, on les a baissées de 2 milliards 559 millions de dollars. On a baissé autour de 140 000 véhicules. تعويض هذه الصادرات بدعم الإنتاج المحلي من خلال إعادة تفعيل القروض الاستهلاكية التي يقول وزير الصناعة إنها لن تستثني مؤسسة SNVI لصناعة المركبات. Bien sûr que SNVI sera intégré dans le crédit à la consommation, mais à des niveaux de consommation directe aux citoyens. منطق اقتصادي يحدد أولويات المرحلة المقبلة التي تفرض على الجهاز التنفيذي فتح ملفات بعض الآليات القديمة كالخوصصة وإعادة بعثها بصور جديدة دون المساس بالشركاء الجدد أو المؤسسات القيادية. Une évaluation sur à peu près 50 opérations de privatisation qui ont été faites. Je préfère me contenter de ça. Je ne veux pas, vous savez, c'est des opérations sensibles qui touchent à des partenaires étrangers et qui touchent à une partie algérienne. Et je l'ai dit, je vous le répète, si les engagements, l'évaluation fait que les engagements n'ont pas été respectés, j'irai même à récupérer ces entreprises. Il y a des pactes d'actionnaires qui ont été faits dans une situation de complexité extrême. On était dans un moment où on n'était pas très outillé, où l'expertise juridique n'a pas été utilisée dans tous les sens. Tout ça fait que قد تكون المؤشرة الاقتصادية الراهنة استطاعت أخيرا تغيير نبرة الخطاب السياسي من الوعود إلى البحث عن البدائل خارج منطق الاستيراد التي يؤكد بوشويرب أن